السلام عليكم، ازيكم يا اصحاب؟ عاملين ايه؟ فيديو النهارده هنتكلم عن تكوين الصوره والاساسيات بتاعه التصوير. ازاي لما بتشوفوا صوره احيانا بتحسوا ان الصوره ديت حلوه، الصوره ديت مريحه للعين، ولما بتشوفوا صوره تانية بتحسوا ان عينيكم مش مرتاحه. ايه السبب؟ هقول لكم النهارده. خلينا نتكلم عن الاساسيات بتاعه التصوير، وكل الصور اللي هوريها لكم النهارده كلها واخداها بس بالموبايل. فقبل ما نبتدي يا اصحاب، لو لسه مش عاملين سبسكرايب للشانل ما تنسوش تعملوا سبسكرايب وتشغلوا النوتيفيكيشن بتن عشان يجيلكم نوتيفيكيشن لما انزل اي فيديوهات جديده. اوكي، خلينا نتكلم في الاول. علشان تاخدوا اي صوره احترافيه، الصوره ديت لازم بيكون موجود فيها 3 حاجات اساسيه مكونه للصوره. اول حاجه التركيز، تاني حاجه تركيب الصوره، ثالث حاجه التوازن. اوكي، اول حاجه هنتكلم عنها التركيز. التركيز دوت يعني لما بتبتدي تشوف اي صوره عينك بتركز على ايه، او اول حاجه عينك بتشوفها. او مثلا لو انت بتصور عايز اللي بيشوف الصوره اول حاجه عينه تيجي عليها يكون ايه. وعلشان في الصور بتاعتكم تخلوا اللي بيتفرج على الصوره يركز على حاجه معينه، في كذا حاجه ممكن تستخدموهم او كذا قاعده ممكن تستخدموا القواعد ديت هتخلي فيه تركيز على الحاجه دي. اول حاجه الفوكال بوينت، الحاجه اللي هي اول ما بتبص على اي صوره عينك بتروح عليها اول حاجه بالظبط. فمثلا في الصوره ديت اول ما بصيت عليها اول حاجه جت عليها عينيا اللي هو البرج بتاع الفتاه. في الصوره ديت اول حاجه بصيت عليها الكوفي دوت. في الصوره ديت اول حاجه عينيا شافتها السفينه. في الصوره ديت اول حاجه العين ركزت عليها اللي هو الايس كريم. فاللي هو ازاي تخلي في حاجه اساسيه وهي ديت اكتر حاجه ظاهره وتشد العين، فهي ديت الفوكال بوينت اللي هو التركيز بتاعي في كل صوره من الحاجات ديت اللي هو العين بتشوفها اول حاجه. بعد كده في حاجه اسمها الفريمنج، ازاي تستخدم الفريمنج عشان تخلي اللي بيتفرج على صوره يركز على حاجه معينه. يعني فكره الفريمنج كأن انت هترسم فريم حوالين الحاجه اللي انت عايز تصورها، فهتبتدوا تشوفوا زاويه تقدروا تاخدوا منها اي حاجه تعمل اطار حوالين الصوره. يعني مثلا شايفين الصوره ديت، شايفين انتوا الاشجار اللي حوالين المباني اللي موجوده في النص، بدل ما اصور المباني لوحدها وتبقى هي التركيز عليها، خليت ان هو في طار من الشجر والنباتات حواليها، خلى العين لما هتركز على المباني والبيوت اللي هي موجوده من بعيد ديت، بس ادتني عمق وفي نفس الوقت خلت كأن في فريم موجود حوالين الصوره. تمام. بعد كده في قاعده اسمها الليدنج لاينز، دي بتخلي العين برضو تركز على الحاجه، يعني ان انتوا بتعتبروا كأن في خطوط مرسومه هي اللي بتوجه العين ان هي تشوف الحاجه دي. فمثلا شايفين الصوره ديت بتاعت السفينه، هو العين مركزه على السفينه لان الخطوط اللي هي الامواج اللي ماشيه في الميه كأن هي خطوط بتوصلني في النهايه علشان عيني تروح تبص هناك على السفينه. تمام. بعد كده رابع حاجه اسمها ديبث اوف فيلد. ديبث اوف فيلد دوت يعني لما بتشوفوا صوره بتحسوا ان هو الفوكس بيبقى على حاجه معينه والحاجات اللي حواليها التانية كلها بلارد، او انكم تعملوا فوكس على حاجه والحاجات التانية كلها تبقى اوت اوف فوكس. طبعا الحاجه اللي عاملين عليها الفوكس هي ديت اللي عايزين العين تركز عليها وتشوفها، وبقيه الحاجات التانية كلها بتبقى بلارد واوت اوف فوكس. فالديبث اوف فيلد دوت بيحسسكم ان هو في عمق في الصوره، وزي ما قلت لكم بيخليكم تركزوا على حاجه. فمثلا زي الصوره ديت بتاعه الايس كريم، زي ما انتم شايفين هو الفوكس كله على الايس كريم وكل الحاجات اللي موجوده من ورا كلها اوت اوف فوكس وبلارد. برضو هنا الصورة بتاعت الكوفي كل الفوكس موجود على الكوفي نفسه، وبعد كده كل الناس اللي حواليا والكافيه من ورا كله دوت اوت اوف فوكس برضو. تمام كده. اول حاجه في القواعد بتاعه الصور اللي هو التركيز، اللي هو العين عايزه تركز على ايه، او انت عايز تخلي الشخص اللي بيشوف الصوره عينه تركز على ايه او تشوف ايه اول حاجه. تمام. بعد كده تاني حاجه تركيب الصوره، عشان تركبوا العناصر بتاعه الصوره مع بعض بحيث ان هي تخلي العين تبقى مرتاحه وهي بتشوفها. برده في كذا حاجه. اول حاجه قاعده اسمها رول اوف ثيرز. القاعده ديت يعني انتوا بتجيبوا الصوره تقسموها 3 تتلاب بالعرض و3 تتلاب بالطول. لما ترسموا الخطوط ديت هتلاقوا ان في 4 نقط، الاربع نقط دول اللي هم الخطوط اللي اتقطعت فيهم. لما تيجوا تصوروا اي صوره الحاجه اللي انتوا عايزين تركزوا عليها وهي ديت المعنى بتاع الصوره، دايما خلوها تبقى متقاطعه في نقطه من النقط الاربعه دول، او ممكن حتى تكون واخده نقطتين، بس المهم ان هي تبقى موجوده في نقطه من النقط دي. اوكي، الخطوط ديت انتوا ممكن تشغلوا الجريد دوت على الكاميرا بتاعتكم، سواء انتوا بتصوروا فيديو او انتوا بتصوروا صور عاديه على الموبايل، بحيث ان انتوا بتاخدوا الصوره ديت هتساعدكم جدا ان انتوا تبتدوا تشوفوا النقط الاربعه موجودين فين، وتشوفوا التركيز العنصر اللي عايزين تركزوا عليه وتخلوه موجود في واحده من الاربع نقط دول. اوكي، زي ما انتوا شايفين هنا دلوقتي انا لما دخلت على الصوره شايفين الفوتو شايفين الفيديو مش موجود الجريد اللي انا بقول لكم عليه. هتدخلوا على السيتنج في الموبايل، بعد كده اعملوا على سيرش بكاميرا، هتطلع لكم الكاميرا، ادخلوا شايفين كلمه جريد ديت مقفوله هنعمل لها اون. بعد كده هنرجع ندخل تاني على الكاميرا، شايفين الخطوط اللي هي بالطول والعرض اللي هو الصوره متقسمه 3 بالطول و3 بالعرض، وبرده لو دخلتوا على فيديو هتلاقوا برده الجريد موجود في الفيديو. فمثلا شايفين الصوره ديت لو احنا قسمنا الصوره ديت 3 تتلاب بالطول و3 تتلاب بالعرض، شايفين النقطه ديت اللي موجوده عليها السفينه. برضو هتلاقوا برج الفتاه دوت موجود على نقطه من الاربع نقاط بتوع التقاطع.
تمام. بعد كده لما تيجوا تصوروا برضو اي صوره، محتاجين انكم تقسموا الصوره برضو لثلاث تلات، وتبتدوا تشوفوا الحاجه اللي عايزين تحطوها. يعني مثلا الارض ممكن تكون التلت والسما تكون التلتين، او العكس ممكن السما تبقى التلت بس وتحت يبقى التلتين. يعني لما الصوره بتبقى متقسمه لتلت وتلتين بتبقى شكلها احسن ومتوازنه احسن بكتير من لما تكون الصوره متقسمه نص بالنص. يعني مثلا في الصوره ديت لو احنا قسمناها ثلاث تلات بالعرض، هتلاقوا البحر من تحت واخد تلت، وهتلاقوا السما والجزء اللي فوق واخد تلتين. برضو في الصوره ديت نفس الكلام، هتلاقوا الجزء اللي تحت واخد تلت والجزء اللي فوق واخد تلتين. تمام. بعد كده اخر حاجه في تركيب الصور حاجه مهمه جدا، اللي هي الخطوط بتاعه النظر والمسافه في الصوره. مثلا زي شايفين الصوره ديت لما خدتها انا كنت باصه ناحيه اليسار، فلما اكون باصه ناحيه اليسار لازم يكون في مساحه ناحيه اليسار موجوده، اللي هو انت بتبص على حاجه فطبيعي هيبقى في مساحه موجوده. فمثلا هنا لو انا قطعت الصوره كانه هو صورتي بس من غير ما يكون موجود الجزء اللي قدامي، هتلاقوا العين مش مرتاحه، هتحسوا ان هو الشخص اللي موجود في الصوره كانه هو الصوره ضيقه او الصوره مقفوله عليه. برضو ما ينفعش ان هو يكون مثلا باصص ناحيه اليسار تقوموا سايبين مساحه ناحيه اليمين، لا هو المفروض باصص ناحيه اليسار فيبقى فيه مساحه قدامه بيبص عليها. برضو الصوره ديت بتاعت حوض السمك، لو انا جيت هنا وقطعت بالظبط عند حوض السمك بالظبط، هتلاقوا ان العين اتقطعت عند الحته ديت، هتحسوا ان هي الصوره مخنوقه او ضيقه جدا. لكن لما توسعوا وتسيبوا مسافه بعد حوض السمك زي ما هي الصوره كده موجوده، هتحسوا ان العين مرتاحه اكتر. فهي ديت الاساسيات بتاعت تاني حاجه، اللي هي تركيب الصوره علشان تخلي العين مرتاحه وتحس ان الصوره كويسه. تمام. بعد كده تالت حاجه عايزين تطبقوها في الصور التوازن، الصوره تحسوا ان هي تبقى موزونه. اوكي، اول حاجه في التوازن اللي هو خط الافق وخطوط النظر. خط الافق دوت ان انتوا لما بتيجوا تصوروا اي صوره في الحياه بتلاقوا دايما ان هو مثلا الارض بتيجي تتقاطع مع حته مع السماء، البحر بيتقاطع في حته مع السماء، ممكن مثلا زي الصوره ديت خط الافق اللي موجود هنا اللي هو الترابيزه ان هي متقاطعه عامله تقاطع مع الحته اللي موجوده فوق. يعني مثلا خلينا نتكلم على الصوره ديت الاول بتاعت الكوفي. شايفين انتوا الخطوط اللي هي موجوده في السقف ازاي كلها متوازيه؟ شايفين الكوبايه نفسها ازاي الخطوط بتاعتها مستقيمه؟ الخط بتاع الافق اللي هو في الصوره بتاعتي ديت اللي هو الجزء النهايه بتاع الترابيزه، شايفين ازاي الخط ان هو مستوي مش مايل؟ فمثلا لو جيت اقارن ما بين الصوره ديت وما بين الصوره ديت، شايفين هي الصوره ديت مايله ازاي؟ تحسوا ان في حاجه غلط، ان هي الصوره هتقع، ان هو الصوره مش مظبوطه. زي ما انتم شايفين كل الخطوط اللي فوق اللي موجوده في السقف كلها مش متوازيه، والخط اللي هو بتاع الافق بتاع الترابيزه مايل، وكمان الكوبايه مايله، فتحسوا ان الصوره كانها متصوره غلط، الصوره مش مريحه للعين. برضو في الصوره ديت بتاعت حوض السمك زي ما انتم شايفين الخطوط ازاي كلها متوازيه، بتخلي العين مرتاحه وهي بتتفرج على الصوره. برضو في كل الصور ديت زي ما انتم شايفين البحر وهو متصور اللي هو الخط الافق اللي هو بيفصل ما بين البحر والسماء لازم يكون برضو مستوي، ما ينفعش يكون مايل. فخط الافق دوت دايما لازم يكون متساوي، ان هو لما يكون مايل هيحسسكم ان الصوره مش موزونه، ان هي هتقع مثلا ناحيه اليمين او ناحيه اليسار. والخطوط التانية اللي موجوده في الصوره سواء بالطول او بالعرض لازم كلها تبقى متوازيه. تاني حاجه ممكن تعملوا بيها توازن انكم تعملوا سيمتري في الصوره بتاعتكم. سيمتري في الصوره بتاعتكم ديت يعني لما تيجوا تقسموا الصوره مثلا زي الصوره دي، لما تيجوا تقسموها نصين بالطول او بالعرض، هتلاقوا ان هو النص اليمين شبه النص اليسار، او النص اللي هو فوق شبه النص اللي موجود تحت. تمام. بعد كده اخر حاجه اسمها الوزن البصري. الوزن البصري انكم لما تيجوا تصوروا دايما حاجه هتشوفوا انتوا الحاجه وتوزنوها بعينيكم. يعني مثلا لو انتوا حاطين حاجه هنا على اليمين، ما ينفعش ان الصوره تبقى فيها حاجه مثلا موجوده على اليمين والناحيه الثانيه الترابيزه مثلا اللي محطوط عليها الحاجه فاضيه تماما وما فيهاش اي حاجه توزنها، هتحسوا ان هو في تقل موجود هنا في الصوره والناحيه الثانيه فاضيه. فمثلا لو شفتوا الصوره ديت شايفين الجزء اللي تحت اللي هو كانه جزء من جزيره، الجزء اللي هو اللي تحت دوت باين ان هو عامل تقل في الجزء اللي تحت، لكن الناحيه الثانيه مفيش اي حاجه توزنه. لكن مثلا شايفين هنا خدت دلوقتي جزء من الجزيره موجود فوق في حته بعيده، والجزء الثاني اللي هو باين من الجزيره من تحت، فعمل ان هو فيه توازن في الصوره، الجزء اللي فوق بيوزن الجزء اللي تحت. فانتوا علشان تصوروا اي صوره بطريقه احترافيه محتاجين انكم تعملوا الثلاث حاجات دول في صوركم، اللي هو التركيز وتركيب الصوره والتوازن. تبتدوا تشوفوا كل واحده من الحاجات دول تقدروا تحققوا ايه من الرولز اللي موجودين فيهم عشان تحسوا ان التكوين بتاع الصوره مريح للعين وفي نفس الوقت ان الصور طالعه حلوه. فعايزاكم يا اصحاب تطبقوا القواعد ديت على الصور بتاعتكم علشان تعرفوا في صور من اللي انتوا خدتوها تعرفوا انتوا ليه خدتوها وطلعت شكلها حلو جدا، او حتى تعرفوا لو في اي صوره حاسين ان هو مش عاجباكوا جدا او حاسين ان فيها حاجه غلط تعرفوا ايه الغلط اللي موجوده فيها. واكتبوا لي تحت يا اصحاب في الكومنتس لو في اي حاجه او اي اسئله عايزين تعرفوها، اكتبوا لي تحت في الكومنتس اي حاجه عايزينها. ولو عجبكم الفيديو يا اصحاب ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب للشانل عشان دعمكم هو اللي هيساعدنا ان احنا نكمل. يلا سي يو نيكست فيديو.